يا حاج امسك ال 200 جنيه دي. شام طيبين. ندي كام للي بعدك؟ نعم. ندي كام للي بعدك؟ اللي بعدك اديله كام؟ ليه؟ اديله كام؟ بقول لك كام؟ انت خدت 200 جنيه ادي كام للي بعدك؟ مش عارف ارزاق بقى. اديله كام؟ اديله 200 ولا اكتر؟ قال لي تديني زي اديله زيك اللي بعدك؟ ماشي شام طيبين. اديله 200. الف سلام يا ريس خد ال 200 جنيه دي ادي كام للي بعدك؟ ادي كام للي بعدك؟ اي حاجه. اديله كام؟ قلت لك لا ده 200. ماشي اوكي. ال 200 جنيه دي بتاعتك. ادي كام للي بعدك؟ ماشي. ادي كام للي بعدك؟ اقول له 400 ورا. 400 400 اديله 400. يا ورا اقول لك 400. يا عم قول انت زي ما تديله 400. زي ما ترضى على نفسك. اديله 400 ولا لا؟ ترضى على نفسك عادي. اديله كام يا حاج؟ انت خدت 200 اديله 200 ولا 400؟ زي ما تديله 200 200. ها اي ماشي. ال 200 جنيه دي بتاعتك. ادي كام للي بعدك؟ انت عاوز اديله كام؟ 200. ماشي. ال 200 جنيه دي بتاعتك. ادي كام للي بعدك؟ اللي انت عاوزه بقى اللي يطلع من ذمتك. لا اللي انت هتقول عليه. اديله 200 ولا اكتر؟ لا ايه اللي الناس اللي هنا دي ما تستحقش تاخد ال 200. طب اديله كام؟ اديله 150. يعني قول كلمه واحده. 50. 50. اه ماشي. اتفضل يا باشا. ال 50 جنيه دي بتاعتك. ال 50 جنيه دي بتاعتك. ادي كام للي بعدك؟ ادي كام بقى للي بعدك؟ اللي بعدك اديله كام؟ ادي كام للي بعدك؟ انا هروح لحد تاني هقابله صدفه. ادي اللي بعدك اديله كام؟ كام زي دي؟ تمام كده ولا اكتر؟ كده ولا اكتر؟ هو ما بيسمعش. اللي بعدك اديله كام؟ كام بقى؟ ماشي. اللي هناك ده كام؟ 200. 200 يعني ايه ده؟ لا دي بتاعتك خلاص. يلا 200 يعني. ماشي.